على ربهم يتوكلون، أي لا على غيره. يبقى قصر التوكل على مين؟ على الله. ما هو التوكل؟ التوكل أن تؤمن بأن لك وكيلا يقوم لك بمهام أمورك، بدليل ان الشيء الذي لا تقوى عليه تقول ايه؟ انا وكلت فلان يعملون، ولما توكل تقعد مطمئن تقول لا ما انا موكل فلان، يبقى في قضيه كلها لبخ ومش عارف يقول لك ما انا وكلت محامي. يبقى اذا معنى يتوكلون ايه؟ يعني يكلون امورهم على من ائتمنوه على ايه؟ على امورهم وعلى مصالحهم. الحق سبحانه وتعالى خلق الكون وخلق فيه أسباب تؤدي إلى مسببات. الأسباب والمسببات، الأسباب مقدمة والمسببات النتيجة. وبعد ذلك ترك أمورا ليس فيها أسباب إلا أن تلحظ دائما المسبب وهو الله. فكل أمر يعز عليك في أسبابه إياك أن تيأس من أنه لا يحدث. قل لا، تلك هي قضية الأسباب، أما أنا فلي إيه؟ رب خلق الأسباب ويخلق لي النواميس. الناس تخلط بين عمل جوارح وعمل قلوب. التوكل عمل قلب. يظن الناس ان التوكل انك لا تعمل، يقول انا متوكل على الله، نقول له لا، التوكل مش عمل جوارح، التوكل عمل مين؟ قلوب. ولذلك المؤمن الذي استقبل منهج الله كله الاسباب والمسبب الاعلى يقوم يقول الجوارح تعمل والقلوب تتوكل. يعني الجوارح تحرث الارض وتختار البذرة الطيبة وتنشرها في الأرض وبعدين ترويه وتتعهدها وكل حاجة، دي اسمها ايه؟ الأسباب. وبعد ذلك لا تركن إلى الأسباب بل نقول فوق ذلك المسبب، لأن من الجائز إن الزرع يخضر ويعمل ومش عارف الكوز قد كده والسنبلة قد كده وبعدين تجي له آفة من مطر أو حر أو إلى آخره إيه؟ تضيعه. يبقى إذن الجوارح تعمل إيه؟ والقلوب تتوكل. اللي ينقل بقى التوكل إلى الجوارح نقول له أنت توكلت، ما يبقاش توكل، يبقى اسمه إيه؟ تواكل. نقلت عمل الجوارح، نقلت عمل القلب إلى مين؟ إلى الجوارح. الجوارح تعمل والقلوب إيه؟ تتوكل. هنا علشان تعرفوا انهم كذابين اللي يعملوا العمليه دي، ينقل عمل القلب الى الجوارح يبقى كذاب. يجي مثلا ما يشتغلش يقول لك يا عم انا متوكل على الله ومش عارف ايه، تقول له والله انت متوكل على الله ان ما سالتنيش او ما سالت زميلك حاجه انت حر، انما تيجي تسالني حاجه اقول لك لا انت ما خدتش الايه؟ الاسباب، وانت قوي على اخذ المين؟ الاسباب. تقوم تقول له والله لو انت كنت صحيح صادق في كلمه انك متوكل على الله كان ساعه ما جات لك القصعه وفيها عليها حته اللحمه وبتاع توكل على الله ودع القطعه من اللحم تقفز الى فمك. اشمعنى لما جت قدامك شغلت جوارحك وخدتها وحطيتها في بقك؟ يبقى دي تتوكل كذب بقى. يبقى انت توكلت على الله فيما يريحك، لكن فيما يربحك شغلت جوارحك. يبقى اللي عايز يتوكل صحيح يعمل ايه؟ ما يشغلش جوارحه في حاجه. طب افرض ان قطعه اللحمه واحد عملها لي كده ورماها في ايه؟ في بوق. تتوكل ما تمضغهاش، مضغته توكل ما تبلعهاش، لكن انت بتعمل كل ده ولا لا؟ يبقى اذا انت تستخدم جوارحك في الامور التي تريحك وتربحك وما تستعملهاش في الامور اللي ايه؟ الا تتعب. يبقى ده توكل ايه؟
وعلى ربهم يتوكلون، أي لأن الأسباب من خلق مين؟ ما هي الأسباب من خلق الله. يبقى أنت حين ترى الأسباب ما أنت برضه رايح إلى مين؟ إلى الله. لكن إذا عزت عليك الأسباب فاعلم أن لك إيه؟ لك ربا. ولذلك قال على ربهم. وما هو الرب؟ الرب هو الخالق من عدم، والممد من عدم. وما دام خلقك وامدك من عدم قبل ان يكلفك، قبل ما يطلب منك حاجه خالص، يبقى معقول انه يسلمك؟ يبقى ما يسلمكش. بس خلق لك جوارح، شغل الجوارح فيما خلقت ايه؟ فيما خلقت من اجله.